أمي، لماذا نقول دوماً بسم الله؟ لأنك حين تقولين بسم الله يكون الله معك ويبارك لك في كل شيء. بسم الله بسم الله بسم الله نور الله. بسم الله بسم الله in the name of Allah. أستيقظ كل صباح أوحد الإله. أغسل يدي ولا أنسى بسم الله. أستيقظ كل صباح أوحد الإله. أغسل يدي ولا أنسى بسم الله. بسم الله بسم الله بسم الله نور الله. بسم الله بسم الله in the name of Allah. بسم الله بسم الله بسم الله نور الله. بسم الله بسم الله in the name of Allah. في منتصف النهار أتناول الإفطار. أشكر من أطعمني ولا أنسى بسم الله. في منتصف النهار